السلام عليكم. اليوم غنشوفوا الصفحة 150. عندنا ان تيكست دو ليكتور، نص قرائي، اللي هي ان تيكست انجونكتيف، قراءة نص زجري. نص زجري هو النص اللي فيه أوامر، فيه نصائح، فيه توجيهات اللي تتطلب الزجر، يعني ما نفتيهاش كتعين عقوبة، ممكن تصدر فيك عقوبات. بالنسبة لأفون لا ليكتور، قبل القراءة كيطرح عليك واحد الأستاذ بعض الأسئلة. مثلا كيقول لك اوبسيرف لو تيتر اي ليماج دو كوا فا بارلي لو تيكست. كلك لاحظ لو تيتر، لو تيتر هو سويون برودون، يقول لك اوبسيرف اوسي ليماج، لاحظ هاد الصوره، هي صوره كوميديا ديال هاد الحلزون اللي ما عندوش سرعه، وكيشوف بلاكه ديال 120 في الطريق، وكيتفاجئ كيقول كيفاش كيطلبوا مني بان احدد السرعه في 120، والسرعه ديالي قليله بزاف، يعني صوره الفكاهه فقط. ان كيقول بان ما كيعنينيش هاد البلاك هادي، ما كتعنيش لان السرعه ديالي بطيئه جدا. وهنا العنوان سويون برودون، لنكن حذرين. اذا ما يسالك هذا السؤال، اوبسيرف لو تيتر ليماج، شوف العنوان والصوره، ويقول لك دو كوا فا بارلي لو تيكست. هنا كيحاول يجبد لك دوك الفرضيات اللي كيدوروا في راسك، على مني ممكن يقدر يهضر هذا النص. غتقول بوتيتر، ديما كنعطيك فرضيه، كنقول بوتيتر ربما لو تيكست فا بارلي دو لا برودونس سور لا روت، يعني اننا نكونوا حذرين على الحذر في الطريق. هذا النص ربما يهضر على الحذر في الطريق. السؤال الثاني جاي، هذا الشيء قبل القراءه، يعني كتكون مجرد فرضيه، تقدر تكون صحيحه تقدر تكون خاطئه، ولكن الاجابه كتكون بحريه، داكشي علاش الاستاذ ممكن يقبل منك اي جواب. انا دو كومبيان دو بارتي، شحال من جزء اي كومبوزي لو تيكست، شحال من جزء مكون هذا النص. هنا كنشوفو، كنضل ندير عليه طله، كنشوفو هذا الجزء الاول، ثم كيجي هذا الجزء الثاني ريسبكتي لي زومبلاسمون، ثم ريسبكتي لي فو جزء الثالث، ثم اخيرا كاين ريسبكتي لا ليميتاسيون دو فيتيس، انك تحترم تحديد السرعه. اذا مكون من 4 بارتي، مكون من 4 ديال الاجزاء. ندوزو نشوفو السؤال الثالث، كيقول لك كو تروف طون او دوسو دو شاك باراغراف، شنو كنلقاو فوق اي فقره، شنو كنلقاو؟ كنلقاو هنا شنو كيتسمى هذا؟ هذا كيتسمى لو تيتر، العنوان. وشنو كيتسموا هادو اللي كيكونوا فوق، اللي حتى هما كتلاحظهم بانهم ماشي قد لو تيتر كامل، غير عناوين صغيره، اش كيتسموا؟ كيتسموا دي سو تيتر، ما تحت العنوان، دي سو تيتر، يعني عناوين صغيره، دي سو تيتر. السؤال الرابع قال لك كي لوتور دو سو تيكست، شكون هو الكاتب ديال هذا النص؟ ديما الكاتب ديال النص كما ولفنا انك تلقاوه لتحت، هنا مارتين جيلين ولا جيلا، مارتين جيلا هذا هو الكاتب ديال النص. نشوفوا السؤال الخامس، قال لك دو كيل مانيوال، من اين كتاب اي تيري سو تيكست، من اين كتاب خدينا هذا النص؟ ثاني بطبيعه الحال لقاوه مور اسم ديال الكاتب، خديناه من مانيوال دو ليكتور سي ام 2، يعني كتاب ديال القراءه ديال سي ام 2. السؤال السادس يقول كيوني ليديتور، شكون الناشر ديال هاد الكتاب؟ هو هاد ليبر ايديكاسيون، كنا فايت شنا لهم نصوص اخرى في هاد الكتاب، هذا سميتو ليبر ايديكاسيون. ولا قال كتاب السنه فوقاش تنشر، غتقول له 2015. اذا دابا نمروا للقراءه ديال النص، في الاول نقراو ونشرحو، من بعد نديرو قراءه عاديه، ومن بعد نديرو قراءه كلمه بكلمه. Soyons prudents, لنكن حذرين. Voiture, سيارات. Piéton, راجلين. Cycliste, سائقي دراجات نارية والعادية. Doivent, يجب عليهم. Se partager, يتقاسموا. La route, الطريق. Ou la rue, أو الشارع. Chacun doit être attentif. هنا المقصود بأن يتقاسموا، يعني راه الطريق راه ديالهم كامله، ديالهم كامله، يعني ماشي ديال شي واحد اللي كيمشي مع نقر في الطريق بوحدو ولا، يعني الطريق راه كنتقاسموها كامل، سواء كنتي عندك طوموبيل ولا على رجليك ولا عندك بيسكليت او موطو. شاكان دو اتر اتونتيف او زوتر اي برودون افيك لوي ميم، كل واحد شاكان دو اتر خصو يكون حذر منتبه، او زوتر يعني الاخرين،
est prudent avec lui-même. Voilà, un homme intègre, mais un fils, ou qui connaît le bonheur, c'est qu'on intègre. Là, par exemple, c'est là qu'il y a quelque chose là, c'est des automobiles, des lots, des limousines, des les dames, ils connaissent des man, maragines. Les voitures, les voitures, et les deux roues, ou malin juste ouais, quand c'est dans un moteur de bicyclette, roulent, qui te marchent sur la chaussée, qui te marchent sur le trottoir. Le trottoir, il y a des qui te marchent sur le chemin, trottoir, et l'espace, le récif ou le magasin ou le fada, le mouhassas aux piétons, les ragilés. Yani, malin juste ouais ou malin quatre ouais, qui te marchent sur le ou les gens qui ont les jambes, qui te marchent sur le récif. Chacun a le droit, كل واحد عنده الحق de circuler, أنه يستعمل الطريق en toute sécurité, في أمان تام. Mais, ولكن, il a aussi, ولكن, عنده أيضا le devoir, le واجب, de ne pas gêner, باش ما يزعجش les autres, الآخرين, et de ne pas, ou أنه, de ne pas les mettre, ما يوضعهمش, en danger, في خطر. هنا العنوان الأول respecter les emplacements. احترموا الأماكن. Piétons, الراجلين, ne jouez pas sur la route. Mettez la bouche au strec. Ne traversez pas n'importe où. Mettez au strec من أي بلاصة. يعني خصك تقطع من ممر الراجلين. Cycliste. يعني صحاب الماطرو صحاب البسكليتات. Utilisez, استعملوا la piste cyclable. يعني كاينه بلايص طرق اللي فيهم الطريق ديال الماطر خاصة بالماطر والبيسكليت تستعملوا ديك لا بيست سيكلاب ما كانش عاد شد ليمن ديال زير ليمن ديالك بزاف نو غولي با سور لو تروتوار يعني ما كنلقاو شي بيسكليت شي ماطر كيطلعوا فوق التروتوار وكيزيدوا ما تمشاوش فوق التروتوار غولي بيان سوغو ا دروات اي في اليمن يعني زير اليمن ديالك مزيان اي سينيالي او انك تشير كليرمون بوضوح تبين بوضوح دير إشارة واضحة بتغيير الاتجاهات فو شونجمون دو ديريكسيون يعني كيفاش انك دير إشارة لتغيير ديال الاتجاه ديالك مثلا عندك سينيالات راك دير سينيال بان هضر على اليمين ولا هضر على اليسار ما عندك سينيالات راك تلقاو مثلا شي مباطر مثلا ما عندهم سينيالات ولا بيسكليتات كيشير بيدو وسط الطريق كيبين كيهزيتو لفوق وكيبين اما رانا هضر على اليمين ولا رانا هضر على اليسار يعني خص يشوفوك الطوموبيلات باش ما توقعش شي حادثة سير Automobiliste, صحاب الطوموبيلات ne vous garez pas n'importe où يعني ما توقفوش السيارات ديالكم في مكان يعني شوف بلاصه اللي مخصصه لوقوف السيارات respectez les feux احترموا الاضواء ديال المرور يعني الضوء الاحمر والضوء الخضر والضوء الليموني evitez les mauvais comportements تفادوا التصرفات الخايبه بعض كاينه بعض الناس هو يشرح لك شنو هما التصرفات الخايبه Pas de voiture en vue, les piétons traversent. Maintenant, la marque est bien achetée automobile. Yani quand on est dans le lourd, qui est bien achetée, j'ai acheté automobile, les piétons traversent. Donc, la génie, blé, mais tu as qu'il m'a acheté de la bjeria qui est en train de faire. Maintenant, on a eu un d'or qui est en train de faire, le mécanisme qui est automobile, les piétons traversent. Pas de piétons en vue, ou le mécanisme chez Ragil, chef au SAR, les voitures grillent le feu rouge. يعني لما كانش الراجلين كاينين قراب السيارة شنو كيديروا كيحرقوا الضوء الأحمر عا كيدير هكا وكيدير هكا ما بانتلوش بنادم ولا ما بانلوش البوليسي كيحرق الضوء إن أدميسيبل هذا غير مقبول إي تخي دونجورو وخطير جدا هنا عنوان آخر هو ريسبكتي لا ليميتاسيون دو فيتاس نحترم اللي يجب أن نحترم تحديد السرعة أجوردي اليوم لي فواتور يعني ما كيقصدوش بها اليوم اليوم ولكن كيقصدو بها في الوقت الراهن حاليا لي فواتور السيارات اي لي موتو والدراجات الماطر بوف رولي تري فيت يعني عندهم حاليا عندهم بسبب التطور التكنولوجي ولات عندهم سرعة كبيرة بزاف مي ولكن ان ابسوليمون انه ضروري انديسبونسابل يعني من الواجب d'obéir, nous à la réglementation, à la loi concernant le khassa ou le mutalliqa, les limitations de vitesse, باش بتحديد السرعه. Ces limitations, ces تحديدات ديال السرعه doivent خاصهم être respectées, انهم يتحترموا.
car plus la voiture va vite, كلما السيارة زادت السرعة ديالها, plus la distance nécessaire, كلما كتزاد المسافة الضرورية pour s'arrêter, باش توقف. يعني كلما زدتي في السرعة, كلما كتزاد المسافة اللي خاصنا باش نوقفوا الطوموبيل. Et grande pour s'arrêter est grande, يعني المسافة ديال التوقف كتولي كبيرة, طويلة بزاف. كلما زدتي في السرعة, كلما واخا تفراني فران سيك, راه كطول الطوموبيل عاد كتوقف كلما زادت السرعة. Et moins وأقل en contrôle son véhicule, يعني المسافة ديال التوقف كتزاد وكتقلل لنا التحكم في العربة ديالنا, يعني ما كتبقاش تقدر تتحكم فيها, كتولي خفيفة. ندوزو للأسئلة ديال الفهم. Je lis et je comprends. قبل هذا الشيء بعدا ندير واحد القراءة أخرى, قراءة عادية, ومن بعد ندير قراءة كلمة بكلمة. Soyons prudents. Voiture, piéton, cycliste doivent se partager la route ou la rue. Chacun doit être attentif aux autres et prudent avec lui-même. Les voitures et les deux roues roulent sur la chaussée, le trottoir et l'espace réservé aux piétons. Chacun a le droit de circuler en toute sécurité, mais il a aussi le devoir de ne pas gêner les autres et de ne pas les mettre en danger. Respectez les emplacements. Piétons, ne jouez pas sur la route, ne traversez pas n'importe où. Cyclistes, utilisez la piste cyclable, ne roulez pas sur les trottoirs, roulez bien à droite et signalez clairement vos changements de direction. Automobilistes, ne vous garez pas n'importe où. Respectez les feux. Évitez les mauvais comportements. Pas de voiture en vue, les piétons traversent. Pas de piétons en vue, les voitures grillent le feu rouge. Inadmissible et très dangereux. Respectez la limitation de vitesse. Aujourd'hui, les voitures et les motos peuvent rouler très vite, mais il est absolument indispensable d'obéir à la réglementation concernant les limitations de vitesse. Ces limitations doivent être respectées car plus la voiture va vite, plus la distance nécessaire pour s'arrêter est grande et moins on contrôle son véhicule. نحاولوا دابا نقراو قراءة متأنية باش الناس اللي عندهم صعوبة يعرفوا يقراو. هو انتم حاولوا انكم تقراو الكلمة قبل ما نوصل لها انا, باش من كنقرا انا كتلصق لك في الذهن ديالك وكتصحح راسك. Soyons prudents. Voitures, piétons, cyclistes doivent se partager la route ou la rue. Chacun doit être attentif aux autres et prudent avec lui-même. Les voitures et les deux roues roulent sur la chaussée. Le trottoir est l'espace réservé aux piétons. Chacun a le droit de circuler en toute sécurité, mais il a aussi le devoir de ne pas gêner les autres et de ne pas les mettre en danger. Respectez les emplacements. Piétons, ne jouez pas sur la route. Ne traversez pas n'importe où. Cyclistes, utilisez la piste cyclable. Ne roulez pas sur les trottoirs. Roulez bien à droite et signalez clairement vos changements
de direction. Automobiliste, ne vous garez pas n'importe où. Respectez les feux. Évitez les mauvais comportements. Pas de voiture en vue. Les piétons traversent. Pas de piétons en vue. Les voitures grillent le feu rouge. Inadmissible et très dangereux. Respectez la limitation de vitesse. Aujourd'hui, les voitures et les motos peuvent rouler très vite, mais il est absolument indispensable d'obéir à la réglementation concernant les limitations de vitesse. Ces limitations doivent être respectées car plus la voiture va vite, plus la distance nécessaire pour s'arrêter est grande et moins on contrôle son véhicule. نحاول نرجعوا لذاك الاسئله الاولين ديال ابون لا ليكتور نكتبوهم حيت كيطلبوهم بعض منا كيقولوا بان ما يكفيش انك تقراهم شفويا نكتبهم لينا غادي نستجب ليهم ونكتب لهم هذه الاجوبه. هذا الجواب ممكن توقفوا الفيديو باش تنقلوه. دو لا برودون سور لا روت هنا كومبيان دو بارتي دو 4 بارتي. ندوزو للسؤال الثالث وداك الشيء شنو كنلقاو تحت فوق شنو كنلقاو فوق كل فقرة وان سو تيتر كنلقاو عنوان. هنا الكاتب هو مارتين غيدي وهنا مني مأخوذ من كتاب ديال القراءة ديال سي ام 2 وهنا الناشر هو ليبر ايديوكاسيون. نشوفوا الأسئلة ديال جولي اي جو كومبرون تاهما نكتبهم لكم الأجوبة ديالهم. السؤال السابع قال لك اكي سادريس سو تيكست لمن موجه هذا النص. هذا النص كما شفتوا بانه موجه للزوطوموبيليست نسحب الطوموبيلات او سيكليست صحاب مواطن البسكليتات و اي او بيتون تاع الراجلين. نكتبوا الجواب ما شفنا او زوطوموبيليست سيكليست اي بيتون. هنا كيل لو دوفوار دو شاكان شنو الواجب ديال كل واحد فينا. نقولوا بان شاكان دوات اتر اتونتيف او زوتر اي برودون افيك لوي ميم. الجواب هنا نقولوا شاكان دوات اتر اتونتيف كل واحد خصو يكون حاضي مع الاخرين اتونتيف او زوتر اي برودون افيك لوي ميم وهو نيت متابع وكيشوف كل بلاصه وحاضي قانون السير. هنا السؤال التاسع كيلي ليسباس شنو هو المكان المخصص ريزيرفي او فواتور مخصص للسيارات. تقول له ليسباس ريزيرفي او فواتور هو لا شوسي هو الطريق. السؤال العاشر يقول لك السؤال العاشر كيلي ليسباس ريزيرفي او بيتون شنو هو المكان المخصص للراجلين. تقول له سي لو تروتوار المكان المخصص كيدوزو منو الراجلين هو الراسيف تروتوار. 11 مثلا كيلز سون لي كومبورتمون انادميسيبل كو لي بيتون اي اوتوموبيليست دواف ايفيتي شنو هما التصرفات اللي غير مقبوله اللي خاص صحاب الطوموبيلات والراجلين انهم ما يبقاوش يديروها. شنو التصرفات اللي ما مقبولاش بالنسبه للراجلين انهم كيقطعوا ترافيرسي سون فيغ اتونسيون بلا ما ينتبهوا بلا ما كانوش الطوموبيلات كاينين. وبالنسبه للطوموبيلات يعني لما شافوش البوليس ولا الجوندارم ولا كاين راجلين كيديروا كيحرقوا الضوء غاي لو في يعني هادو تصرفات اللي خصنا نتفاداها. ندوزو للصفحه الاخرى صفحه 151. هنا في السؤال 12 شنو قالوا لنا دون لو دوزيام باراغراف في الفقره الثانيه غلاب يعني استخرج سو كي انتردي استخرج كاع داكشي اللي ممنوع. ممنوع على من على الراجلين او بيتون انا نكتبها لكم هنا وعلى اصحاب الماطور والبسكليتات او سيكليست وعلى اصحاب الطوموبيلات او زوطوموبيليست شنو اللي ممنوع عليهم عاد تكتبوا في هاد بلاصه هاد النقاط. وقفوا لا فيديو حاولوا تجاوبوا انا نعطيكم الاجابه من دابا واحد شويه. هادو هما الاجوبه ممكن توقف لا فيديو تنقلهم على خاطرك. نو با جوي سور لا روت شنو اللي ممنوع على الراجلين ما تلعبوش في الطريق.
et ne pas traverser n'importe où ou mettre tranche mais aïe blasa kent يعني مش لي دوزون ما مراجين هنا صحاب ما طرو بسكليتات ne pas rouler sur les trottoirs ما يطلعوش فوق trottoir و ايضا انهم يمشيو في لكان ديك لا بيست سيكلابل يدوزو منها لكان ديك الطريق الخاصه بهم يدوزو منها aux automobilistes بالنسبه اصحاب الطوموبيلات قال لهم ne pas se garer n'importe où ما تمشيش تبلاصي في اي بلاصه et ne pas respecter la signalisation اللي ما مقبولش هنا انك ما تحترمش الاشارات الضوئيه ديال المرور ندوزو للسؤال 13 شنو مطلوب منا قال لك كي لي لاسباس ريزيرفي او سيكليست شنو هو المكان المخصص لصحاب الماطور والبسكليتات المكان المخصص لصحاب الماطور والبسكليتات هي لا بيست سيكلابل كتكون في اغلب المدن الكبيره كيكون واحد كتكون الطريق ديال الطوموبيل كتكون حداها واحد الممر صغير مرسوم فيه بسكليتات وماطور هذاك خاص بالبسكليتات هنا السؤال 14 Qu'est-ce qui est très dangereux? Je ne les خطير جدا. Je ne les خطير. C'est de traverser n'importe comment et de griller le feu rouge. Je vais vous dire que je vais vous dire que C'est de traverser n'importe où et de griller le feu rouge. Je vais vous dire que je vais vous dire que je complète le tableau. Suivant, كمل هذا الجدول. Le titre du texte sera, كما شفنا, soyons prudents. Soyons prudents. Le type du texte ou un texte injonctif. J'oserai. Auteur du texte, je connais le créatif de Nas, كما شفنا. Ou à Martine Gela. Source du texte, Masdar Dian Nas, ou à un texte de lecture. Nas Kera, Moukhoud Nouad Kera Adir, CM2, ou Libre Éducation de Kli Nasral. والسنة 2015 ندوزو للسؤال الباقي جون ريشي مون ليكسيك اغني مون جامي سيكليست شكون هما لي سيكليست هما لي بيرسون كي سي ديبلاس ا بيسيكليت الناس اللي كيمشيو بيسيكليت وحتى الموتور غير غفلوها ما داروهاش جيني ديرونجي ديرونجي راه كنعرفوها تاع الدارجه تبرزت شي واحد ديرونجي سيكلابل هي سور لوكيل اون بو رولي ا بيسيكليت ديك البلاصه اللي كيشوف فيها البيسيكليت والماطر هذوك اللي كيكون في الجنب ديال الطريق مدن كبيرة indispensable هو ضروري دون اون نو بو با سو باسي يعني اللي ما يمكنناش نغفلوه ولا نميكولي كليرمون هي بوضوح كون بو كومبروند فاسيلمون اللي نقدروا نفهموها بسهوله هذوك الاشارات اللي كيبغي يدور مول الموتور كيشير بيدو لهاد الجهه ولا هاد الجهه يعني اللي موراه كيفهم بانه باغي يدور هنا جولي ا اوت فوا نقرا بصوت مرتفع aujourd'hui les voitures et les motos peuvent rouler très vite mais Il est absolument indispensable d'obéir à la réglementation concernant les limitations de vitesse. Ces limitations doivent être respectées car plus la voiture va vite, plus la distance nécessaire pour s'arrêter est grande et moins on contrôle son véhicule. Je vois après la lecture, il y a un stage. Il relève dans le texte deux mots qui contiennent des préfixes. Je vais donner un nom, je vais les mettre les formes des préfixes. Préfixes, c'est le harf l'édafi, qui est le radical, c'est le harf l'asli. Nous allons voir les choses après, avant de vous lire, parce que c'est la première fois qu'il y a une autre vidéo qui est en train de faire le rassaut. Il y a une autre vidéo qui est en train de faire l'asile. Il y a une autre vidéo qui est en train de faire l'asile, parce qu'il y a une autre vidéo qui est en train de faire l'asile. Je vais vous lire 4 giga. ندوزو للسؤال 16 مادام ما وقفش لا وقف ديرو بوز وخد الاجوبه ما وقفش غنقراو الاجوبه قالك غير دون لو تيكست دو مو كي كونتيان دي بريفيكس جبدنا من النص شي جوج كلمات اللي فيهم دي بريفيكس قلنا هما اللي كيكونوا قبل لو راديكال قبل الحروف الاصليه اللي سميناهم بري برو بروميي اون بلاسمون هذا دابا هادي اون بلاسمون انديسبونسابل هادي دي بريفيكس ياك سبقوا الكلمه الحروف الأصلية هنا relève dans le texte deux mots qui contiennent des suffixes هنا اللي كيتبعوا لو راديكال مثلا clairement changement هذا لو suffixe direction هنا قالك relève dans le texte deux verbes à l'infinitif جوج
جوج افعال اللي ما مصرفنش، مثلا سو بارطاجي سيركيلي، وكاينه بزاف حتى هنا بزاف اللي ما ذكرناهمش. السؤال 19 ايك ريليف دون لو تيكست لي مو اكسونتيي اي كلاس لي. هنا ما عندناش المساحه ولا الوقت باش نكتبوا كاع الكلمات اللي فيهم دي زاكسون بحال هذه، بحال هذه كاع لي زاكسون. هنا قال لك رتبهم ديرهم صنفهم في جدول كلاس لي كلاسيهم. مازال تكتب اكسون غراب هي اللي غادا هكا، اكسون ايغو راجع لهذا الجي، سي كونفليكس اللي فيها واحد الطربوش الفوق. السؤال 20 قال لك غوليف دون لو تيكست ان كونساي، جبد لنا من النص واحد النصيحه بحال هذه ريسبكتي لي فو، اي اون ريكومونداسيون واحد توصيه بحال هذه اللي ابسوليمون انديسبونسابل دوبيي على ريكلومونداسيون اللي خاصه كونسيرنون لي ليميتاسيون دو فيتاس اللي خاصه بتحديد السرعه. انتهى هذه الصفحه 151، انتهى.